يحكم آل صباح دولة الكويت منذ عام 1752 عندما تقلد الشيخ صباح بن جابر الحكم بعد مبايعة شعبية واختياره حاكما من قبل الشعب، فكان أول حاكم من هذه الأسرة. ويلقب أفراد العائلة الحاكمة بالشيخ للذكور والشيخة للإناث، وهو لقب شرفي. وحكام دولة الكويت منذ عام 1752 16 حاكم، وهم: الشيخ صباح بن جابر وبداية حكمه 1752 إلى 1776. الشيخ عبد الله الأول الصباح وبداية حكمه 1776 إلى 3 مايو 1814. الشيخ جابر الأول الصباح وبداية حكمه من 3 مايو 1814 إلى 1859. الشيخ صباح الثاني بن جابر الصباح وبداية حكمه 1859 إلى 1866. الشيخ عبد الله الثاني بن صباح الصباح وبداية حكمه 1866 إلى 29 مايو 1892. الشيخ محمد بن صباح الصباح وبداية حكمه 29 مايو 1892 إلى 17 مايو 1896. الشيخ مبارك الصباح والملقب بمبارك الكبير بداية حكمه 17 مايو 1896 إلى 28 نوفمبر 1915. الشيخ جابر الثاني الصباح وبداية حكمه 28 نوفمبر 1915 إلى 5 فبراير 1917. الشيخ سالم المبارك الصباح وبداية حكمه 5 فبراير 1917 إلى 22 فبراير 1921. الشيخ أحمد الجابر الصباح وبداية حكمه 23 مارس 1921 إلى 29 يناير 1950. الشيخ عبد الله الثالث السالم الصباح وبداية حكمه 25 فبراير 1950 إلى 24 نوفمبر 1965. الشيخ صباح الثالث السالم الصباح وبداية حكمه 24 نوفمبر 1965 إلى 31 ديسمبر 1977. الشيخ جابر الثالث الأحمد الصباح وبداية حكمه 31 ديسمبر 1977 إلى 15 يناير 2006. الشيخ سعد العبد الله السالم الصباح وبداية حكمه 15 يناير 2006 إلى 24 يناير 2006. الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح وبداية حكمه 29 يناير 2006 إلى 29 سبتمبر 2020. الشيخ نواف الأحمد الجابر الصباح وبداية حكمه 29 سبتمبر 2020، وهو حاكم البلاد الحالي بعد وفاة الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح.